صحفيين ما يملوا خدمتهم، صحفيين ما يملوا خدمتهم. الموت يفجع دائما، يأتي مباغتا صادما، تترجمه فقط الآهات والدموع، ودعوات الرحمة والغفران تتسابق في ترديدها الألسن. ما يتعدى حدود. الله يرحمه برحمته، الله يجعل ربي إن شاء الله راه في الجنة، يا ربي احترك في الجنة، يا عزيز راك في الجنة، يا عزيزنا لنا وليدي ورضعتك في حجري، راك في الجنة، راك مرحوم، راك مرحوم، راه مرحوم وليدي. شنو نتمنوا ونطلبوا من ربي يا ربي حتى الشاب عز الدين ترحموا برحمتك الواسعة وتدخلوا جنة الرضوان يا ربي، وان شاء الله تعطي الصبر لاولاده والاهل تاعو والشباب تاع الشرف ان شاء الله. ادعوا له بالرحمة، ربي يرحمه ان شاء الله، ادعوا له ربي يرحمه ان شاء الله، والله يجعل ربي يدخلوا يخفف عليه ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ان شاء الله. اللي يبغي عز الدين هذا يدعي له برحمة ربي، اللي يبغي عز الدين يدعي له، هذا مكان وربي يرحمه ان شاء الله. ابن الحي إنسان متواضع قال لي العز الدين رحمه الله، ونتمنى له ان شاء الله بربي الرحمة، ونطلبوا ان شاء الله بربي يثبتوا يوم السؤال. الشيخ عز الدين تاعنا مات الله يرحمه، ونطلبوا له بالرحمة، ونطلب الشعب الجزائري كاع يطلبوا له بالرحمة، والله يرحمه والله يرحمه والله يرحمه، ما عندي ما نقول. الحزن شلفي هذه المرة، بل انه جزائري عام، بعد ان صارت الموت تخطف الاعمار الزاهيه. عن عمر 44 سنة غادر عز الدين الشلفي، شيخ الكلمة والجلال. صديق المغبونين والفقراء، صوت الظلم والعرس والاعتراف. رحل الشلفي دون أن يودع جمهوره هذه المرة، فاللقاء لن يتجدد. قل لي لا مت، قل لأمك الله يرحمني. عابد بن عودة هو الوجه الآخر لعز الدين الشلفي، البسيط المتواضع، ابن الدوار والأصنام والشلف والجزائر. وحدها كلماته كانت بلسما لجمهوره، وكانت موقفا دفع ثمنه، ومبدأ سار عليه. اخونا وحبيبنا، انسان ما شاء الله، انسان يقول كلام طيب، يهضر غير على الشباب ويهضر كلمة تاع حق ويهضر غير على اليتامى، وشيخ كبير. هذا الاخ الشاب عز الدين وليد الشقة، هو راه جارنا ونعرفوه مليح، انسان مولا خير، انسان طيب قوي. جيبوا موشلي كيما يقولوا، جيبوا موشلي، انسان كاع اليتامى كاع صحاب الشقة كيما راهم كاع يعرفوا بالطيبه تاعو. والناس راهي تعيط ما مش مأمنين، الشيخ هذا الناس كاع تبغيه، 48 ولاية كاع تبغي الشيخ عز الدين، باش هو يبغي الفقراء، ما من الكلمات تاعو على الفقراء وعلى الفساد، ويبغي كاع الجزائري. بين أن ترحل في صمت جلل وأن يبكيك أبناء جلدتك صدقا، إنه المنتهى. فقط آثارك، كلماتك، مواقفك تبقى حية لا تموت. فرحم الله عز الدين الشلفي وأسكنه فسيح جناته.